شايفين البط اللي يجنن ده؟ طب شايفين حتى اللون الذهبي المكرمل الجميل ده؟ طيب طب شايفين المرتة الدمياطي التحفة المستوية اللي مخرجتش من البط؟ تعالي بقى اقولك ده كله ازاي. بس قبل ما نشوف الفيديو ادخلي اشتركي في القناة واعملي لايك وفعلي زر الجرس على الكل علشان يوصلك اشعار بكل وصفاتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. الشتاء بقى بدأ والبط الجميل في الشتاء طبعا مفيش غنى عنه. لازم كلنا ناكل يا جماعة بط في الشتاء كده، بيدفي بيدفي، ويا سلام بقى لو معاه حبة من المحشي. تعالوا بقى نقول لكم هنعمل البط الجميل ده ازاي، وكمان المرتة الدمياطي بطريقتها الصحيحة ازاي. يلا نبدأ بسم الله ونتوكل على الله ونصلي على الرسول. عندي بطتين كده حجم متوسط زي ما حضراتكم شايفين كده، مغسولين غسيل كويس جدا بالخل والليمون وشوية من الدقيق وشوية من السكر، وبننقعهم طبعا لحد كل الزفارة دي ما تطلع وتروح منهم. عندنا بقى هنا بصلتين كبار وعليهم سر التسكيرة بقى اللي هتبقى في المرتة، الجزراية اللي انتوا شايفينها دي. هنفرمهم فرم ناعم جدا جدا في الكب زي ما انتوا شايفين كده، يعني مش فرم لدرجة ان انا اعملهم عصير، لا هو فرم ناعم جدا علشان طبعا تستوى في البط بتاعنا. تمام تمام. بعد كده دول البطتين بتوعي بقى يا جماعة، غسلتهم غسيل كويس جدا جدا وحطيتهم في حلة كده وحطيتها على النار، وهحط فوق الحلة دي مية شرايح من الليمون، يعني ليمونة وهقطعها عليها شرايح. الخطوة دي يا جماعة بتطرد اي زفارة من البط، وهسيبهم يغلوا غلوة واحدة على النار، وبعد كده هتخلص من المية اللي نزلت دي كلها. عندنا هنا بقى طاسة على النار وحطينا فيها معلقة من الزبدة او معلقة من الزيت وسيحناها زي ما انتوا شايفين كده، وهنحط عليها طبعا البصل والجزر المفروم بتاعنا زي ما حضراتكم شايفين. طبعا لا انا مش هحمرها خالص، انا يعني هسويها على البخار. هسوي البصلة 3/4 سوا او نص سوا على البخار. حطينا عليها طبعا المرتة الدمياطي يا جماعة بتموت في الكمون. حطينا معلقة كبيرة من الكمون، معلقة صغيرة من الفلفل، رشة كده صغيرة من الجنزبيل المطحون، ورشة كمان صغيرة من القرفة، ومعلقة صغيرة مليانة من الملح. بس كده خلاص. هنقلب كل الكلام الجميل ده كله مع بعضه وهنغطيه بس، وهنهدي بقى النار زي الشعرة. هنقلب بقى كل الكلام الجميل ده مع بعضه لحد كده ما كل التوابل تدخل في الخلطة بتاعتي زي ما انتوا شايفين. ويا سلام بقى لو عندك حبة زبيب كده ولا شوية مكسرات، هتبقى تحفة على المرتة الجميلة اللي انتوا شايفينها دي. طبعا النار كانت هادية جدا جدا جدا، طبعا ما تعليش النار عشان انا مش عايزة البصل ابدا تحمر، انا عايزاها تاخد نص سوية كده على البخار، ولا تزودي مية ولا اي حاجة. بس لازم نغطيها يا جماعة، بس كده غطيها ووطي النار شعراية عليها، مفيش 5 دقايق وهتلاقيها استوت زي ما انتوا شايفين كده. ده خلاص بقت جاهزة معايا. هسيبها بقى تهدى شوية علشان نحشي بيها البط الجميل بتاعنا. بس كده بقى البط بعد ما خد الغلوة على النار بشرايح الليمون. الخطوة دي تحفة، بتشيل اي زفارة من البط. بس كده. ودي بقى المرتة الجميلة بتاعتنا بعد ما وصلت لنص سوا كده خلاص. هاخدها بقى، بقت جاهزة معايا. هاخدها بقى واحشي بيها البط على طول زي ما انتوا شايفين كده. ممكن بقى تستنى اما تبرد وتحشي بايدك على طول. وبعد كده انا بقى ما استنيتش خالص، انا حشيت بالمعلقة على طول البط زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام. بس مفيش اسهل من كده، هنحشيه بكل سهولة زي ما حضراتكم شايفين كده، ولا هنخيط ولا اي حاجة خالص. وطبعا المرتة مش هتخرج من البط. بس تابع معايا الفيديو للاخر علشان يوصلك كل جديد. ولو كنت وصلت معايا لحد هنا ياريت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس وتعملي لايك للفيديو فضلا وليس امرا، علشان يوصلك كل جديد منا ان شاء الله وكل وصفاتنا الجميلة. بس خلاص انا كده بحشي. ايه بقى اللي مش هيخرج المرتة من البط، انا هحط كده القناصة بتاع البط هنا كده في اخر البطة زي ما حضراتكم شايفين في المكان ده. عمر اي مرتة خالص ان شاء الله مش هتخرج من البط نهائي زي ما حضراتكم شايفين. بس جربوها، الناس اللي بتشتكي ان المرتة بتخرج من البط وهو بيستوي، لا ان شاء الله مش هتخرج ابدا،
وكمان عملنا له مساج بشوية من الفلفل وشوية من الملح. الخطوة دي بتفرق جدا في طعم البط يا جماعة. بس كده، مفيش اسهل من كده. عندنا بقى حلة على النار، حطينا فيها فصين من الحبهان، ما عندك ورق لورا ضيفي ورق لورا، مش هيقول لا يعني. كله نكهات يا جماعة جميلة جدا. والبط لوحده مش عايز اي حاجة. البط لوحده اللي احنا عاملينه ده بط سوداني او بط شهرمان، يعني بيبقى مسكر جدا جدا ومش محتاج اي حاجة. بس زي ما انتوا شايفين كده، هنسيبه بقى نقلبه كده على الوشين كده زي ما انتوا شايفين، وهنضيف عليه مية عادية جدا من الحنفية. لو عايزة تسخني المية عادي مفيش اي مشكلة، وهتضيف عليه المية على طول. وهنخلي عليه النار متوسطة، يعني هياخد حوالي ساعتين على النار او ساعة ونص بالكتير خالص، وهيكون جاهز عندنا وزي الفل. بس كده، مفيش اسهل من كده. طبعا بعد ما ضفت المية ضفت رشة من الفلفل ورشة صغيرة جدا من الملح وبصلة متقطعة مكعبات، وممكن معلقة من عصير الطماطم، او ممكن تقطعي طماطماية كاملة في البط. خلاص هو وصل للسوا دلوقتي. بحط كده السكينة بلاقيها دخلت بسهولة جدا. بخرجه وما بعملش اي حاجة، ولا بدهنه اي حاجة، ولا بحط عليه اي زيت حتى، وبدخله على طول الفرن. بيبقى باللون التحفة اللي انت شايفاه الجميل ده، وبألف هنا وشفا على قلبكم. جربوا الوصفة وهتدعولي ان شاء الله ربنا يبارك لكم ويحسن ما بين ايديكم. اللهم امين يا رب العالمين. ويا ريت تدعموني يا جماعة وتعملوا لايك فضلا وليس امرا، واشتراك للقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.